يعني كل خطوة خطوة صار. فاهم كيف؟ أنا فخور فيه، الحمد لله رب العالمين، مبسوطين وهو مبسوط وإحنا مبسوطين معه. أهلي طبعا فخورين فيه إنه أنا بهاي المرحلة، وإنه أنا يعني كل خطوة خطوة صار. فاهم كيف؟ أنا فخور فيه، الحمد لله رب العالمين، مبسوطين وهو مبسوط وإحنا مبسوطين معه. أهلي طبعا فخورين فيه إنه أنا بهاي المرحلة، وإنه أنا يعني كل خطوة خطوة صار. فاهم كيف؟ أنا فخور فيه، الحمد لله رب العالمين، مبسوطين وهو مبسوط وإحنا مبسوطين معه. أهلي طبعا فخورين.